يقول انا شلي اللين شفت المداهيل، مدهال ابوي ودار جدي وخالي، انا اشهد انه غاب منها رياجيل لو عنا عيني ويا وجد حالي. مريتها عصر الثلاثة طفيليل، وذكرت ماضي ايامهم والليالي، وقمت التفت واحط بالعين واشيل اثارهم في الدار والدار خالي. ما كان هداجبها زحول مشاكيل، غيبهم اللي لا قبض ماي مالي، ولا خذيت الا دموعي هماليل. يا ابوك مدري يا حمد وش جرالي، ابكي على ذباحة الحشو والحيل، اللي يشيلون الحمول الثقالي، شيبان اللي يتعبون المعاميل، لو الدخل محدود والسعر غالي، عاداتهم ما جودوا من محاصيل، حطوه في واجب كرام.